فكرة التواصل مع الأشخاص في حد ذاتها فكرة تبان سهلة، لكن ليها معايير وليها اتيكيت معين لازم انت تاخد بالك ليه. وخاصة لو انت هتتواصل مع اي حد على الواتس، فما ينفعش ان انت تقول له السلام عليكم وتسكت، او مساء الخير يا فندم وعامل ايه وتسكت. ما ينفعش إن أنت تقول له يا رب تكون بخير دلوقتي وتسكت. فالأفضل على طول إن أنت تعرّف بنفسك الأول، وبعدين تطمن عليه، وكمان تخش في صلب الموضوع على طول. يعني إيه تخش في صلب الموضوع؟ يعني تقول له إن أنا عايز مثلًا منك كذا، أو إن أنا باتواصل عشان أعرف منك كذا، أو أنا باتواصل عشان أحدد منك ميعاد. كتير جدًا بتيجي لي مثلًا رسايل على الواتس أو الفيس من الطلبة: مساء الخير يا دكتور ويسكت. ازيك يا دكتور يا رب تكون بخير ويسكت. طب ما انا الحمد لله بخير. انت المفترض ان انت عايز تتاكد ان انا موجود على الفيس او الواتس عشان انت تكمل بعد كده الحدوته بتاعتك اللي انت حاططها في بالك. الافضل ليك وليا ان انت تخش على طول في الموضوع ده، من الاساسيات بتاع الاتيكيت في وسائل التواصل الاجتماعي. لكن مش ترمي رساله وتستناني، وبعدين ترمي رساله تانية وتستناني. طبعا انت كده بتضيع وقت ووقتك في ما لا يفيد. فحاول بقدر الإمكان إن أنت لو هتتكلم مع حد على الواتس أو الفيس، ادخل في صلب الموضوع وما تضيعش وقته. وهو بمجرد ما يشوف الرسالة وهيكون عنده وقت مناسب إن هو يرد عليك، أكيد هو هيرد عليك، وكمان مش هيأثر معاك في حاجة. لكن فكرة إن أنت تديني حتة وتستنى مني حتة، دي فكرة بلاش منها خالص. وأتمنى تكون تكة النهاردة دي أفادتك، وأسيبك في رعاية الله، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.